ويرجع ولفي بعد الفرقة ونحكي على اللي فات. نحكيو على اللي فات. هانا باش نحكيو على اللي فات في التاج وانتاجه. علاش سميت التاج وانتاجه؟ انت التاج اليوم فوق راسنا. الله يفضلك. وانتاجاتك. يجعلك انت الديامونت نتاع التاج. عايشك، ربي يفضلك يا سيدي. عايشك يا خو، بخاطرك يا سيدي. في التاج وانتاجه باش نسالك سؤالات. باهي. وانت تجاوبني بالطبيعه. مرحبا. نقول لك محبوبي وينك؟ توحشناك، توحشنا الطلة، توحشنا الصويت. اي. وينك؟ والله ايش نقول لك حاجه. قاعد تعمل؟ قاعد نلحن، قاعد نخزن، عندي غنيات جدد نلحن فيهم. ما نكذبش عليك، معناها حب الجمهور الاغاني متاعي خلاني نقعد اتلذذ هاك le succès اللي مازال يطوال. معناها محبوبي من عام 92 هذه راهي، فهمتني؟ donc elle vit jusqu'à maintenant، وبالعكس زاد يعني تعتقت اكثر وتحبت اكثر، فهمتني؟ بطبيعة الحال انا مانيش ضد اللي يغنيوا غنياتي، لكن يشاوروا. ومرحبا. ومرحبا. علاش باش نقول عليك، باش نقول لك علاش؟ على خاطر فما شكون اللي غناها وغناوها ووصلوها بطريقة معناها حديثه وبايقاعات حديثه كذا، بالعكس اضافوا لي انا، يرحم والديهم ونشكرهم، وزادوا رجعوا عبد الوهاب الحناشي. انت سؤال قبيلة سالته لي، قلت c'est ça، c'est ça. معناها فما الشباب اللي يتاثر باغانيه ويغني فيها ويعاود فيها ولقات صدى لدى المتلقين في كل المحلات في تونس وكل الاذاعات، donc هذاك زاد رجع عبد الوهاب الحناشي. اما كي يهزوا الاغنية انت de préférence انهم يشاوروك. تعرف علاش؟ اللي يقلقني commercial يقلقني، اما amateur يغني كيما تحب. فهمتك. اما commercial مازلت حي، مازلت انا نسترزق منهم. صحيت، هذاك علاش قلنا في التقديم تورثوني وعيني حيه بعد عمر طويل. Exactement. Donc غيابك على المشهد الثقافي، نحب نفهم اليوم، دام 3 سنين، هو مدروس، ممنهج، هكا حب اختيار، اقصاء، شنو هو 3 سنين انت غايب؟ اجا نقول لك حاجه. بالنسبة للمشهد الثقافي، كي تقول مشهد ثقافي تقول مهرجانات، تقول عروض من وزارة الثقافة مدعمه، تقول كذا. هذاك انا ممكن نجم نكون خاطئ، أه؟ يعمل يأشر الحاجة مش باهية في تونس، اللي يخالفك في الرأي تقصيه. واضح، انا فهمتها. وانا انتم فهمتوها زعما؟ ايوه. انت علاش تخالف في الاراء؟ لا، هذاك الخط اللي انا راه صحيح لتونس. واضح، الاختلاف في الاراء، diversité، الاختلاف. واش احنا توا عملنا؟ قال عملنا ثوره. كيف كان عملنا ثورة على ديكتاتور باش نجيبوا ديكتاتوريات اخرين؟ لا. خليني نقول رايي. Allons donc on revient للي كان يلوج في مصلحة البلاد. تو تو ما حتى واحد ما قاعد يلوج في مصلحة البلاد ومصلحه المواطن التونسي، وما ندخلش في الاعماق، فك عليه. به، donc كما قلنا اغنية محموبي سمعناها باصوات كثيره. نسمينا ايمان الشريف غنيتها، احمد الماجري. ايمان المحرسي. لا، حتى ايمان الشريف غنيتها. عاوجي بالي. اي صحيح، ايمان الشريف غنيتها، غناها احمد الماجري، ايمان المحرسي غنيتها، والعازف على الناي رامي العرابي. ما نعرفش كان سمعت بها ولا. سمعته. عازف، انا تحية بصراحه. وانا بعثت له message، قلت له برافو. ملا عازف. خارق العادة. لا لا، اعطاها روح اخرى. صحيح، برافو عليك. هي معناتها انت هذه الحاجة هذه استحسنتها، معناها à un moment donné قلتها. فما ولد اخر نسيت اسمه. شكونه؟ غناها وعملها clip، j'ai oublié son nom، سامحني. انا هيد، لا لا، c'est pas grave، قول لي وانا نحييهم الناس لا لا. اللي شاورتك وهزت. لا لا لا، شاورني وجا وعمل لي كليب وغناها ويعطيهم الصحه. نسيت اسمه يا رب. معناه تنذكروا. يسامحني يسامحني. تحية لي وتنذكرك. لا اله الا الله، سيدنا محمد رسول الله. معناها هذايا انت استحسنتوا الشيء هذايا، خلى سي عبد الوهاب الحناشي يظهر مرة اخرى في الساحة اللي هو ما مشيش، معناها قعد حاضر بغنيته. Bien sûr. D'accord، اما à certain moment حسيناك تقلقت، تحس اللي غنية قاعدة تمشي لعباد اخرى. وين اللي غنيتها خرجت من قرجومتي. نقول لك حاجه. مازلت تعمل في succès توا كيما هي بصوتك انت. نقول لك حاجه. وقت اللي انا قاعد في الدار، ما عندي حتى مورد رزق. ونسمع غنياتي قاعدين يخدموا فيها ويتسرسقوا بها، ça fait mal. Ça fait mal، oui. على الاقل هل المحلات هذوما يكونوا عندهم شوية هكا معناها اعتراف بالجميل للقديم. استدعاني حتى مرة وعمل لي cachet ونجي نغني لك انا وخلي بعد يغنيهم على رواحهم. صحيح ولا لا؟ صحيح، لا صحيح. donc انا ماهيش حسد وبغض، non، انا نشوف رزقي كما واحد جاء واحد لبنته ولا خطبه ولا ودني هزها وجاب منها صغار. وين سي علي؟ voilà. اي، هذه هي، انا وين سي علي. donc ماهوش حسد ومش حد شيء، لكن شوفوا فما ناس، فما حاجات اخرين اقوى اللي يغيظوني. واحدة كيما ورده هذيك نتاع لولا الملامه، يحطوها بصوت اليسا ولا شكوني ولا كذا، ما هكا ولا؟ اي. ما يذكروش ورده، عليه حرام. يذكر شكون الاصل ومن بعد هذا كله تقليد كله. يقول لك نعرفوا ورده، نعرفوها غنية. اعطيها حقها. لولا الملامه. اعطيها حق اعلاميا، اعطيها حق. ما عطيتهاش ماديا، اعطيها اعلاميا حق. حرام. صحيح. حرام. صحيح. فهمتني؟ انا مش فما محبوبي بركه، فما راه فما الاخرين زيد. فما صبرك مكتوب خذاوها، فما كيف ما دخلت القلب خذاوها. اش خليو بربي يقول ليش خليو، معناتها كان خذاو هذوما الكل. ماذا بيا يزيدوا يكملوا ياخذوا الكل، على خاطر المستمع يشوف la différence. والاصل ديما يقعد الاصل. اي لا بالطبيعه، الاصل لا يعلى عليه. فهمت؟ اليوم في الساحة الفنية عندنا ما شاء الله فنانين اصوات حلوه، كي تسالهم يقولوا لك معناتها شبيكم، وينكم غبتوا، هل توما مغيبين، شنو اللي فما؟ يقول لك فما مشكلة متاع كلمه، متاع صوره شعريه، متاع نحن عزفنا على الفن، مع يا حاسره على فننا نحن وكلمتنا نحن. انت شنو تقول لهم بربي؟ نحب نرجع للموضوع الاولاني صح قبل كل شيء نتاعك. احكي احكي. اللي انت كي تشوف روحك، قلت لي وينك وغبت، كي تشوف روحك كانوا غنياتك كل يوم يتعداو على الاقل في 15 اذاعة محليه وكذا، ومن بعد ما عادش تلقاهم. هكا هكا دبوشه وراي قال لهم قصوا على عبد الوهاب. شو انت سمعتها قالوا قص على عبد الوهاب؟ ولا لا، ما عادش فما. بيكش على خاطر فما موجة موسيقية جديدة، فما أجيال جديدة قاعدة تجي، ماك تعرف. النجم نفهمها، لكن مش مع بعضهم الكل. مش tout d'un coup. مش ومش tout d'un coup. معليش تو نرجعوا للسؤال اللي قلته لي توا. اي. على يقول لك اللي ما فماش انتاج وما كلمات ومستوى. لا، اللي يلوج يلقى، اللي يفركس يلقى. الكلمات الجميلة اللي كنا نغنيهم احنا موجودين. صورة شعرية، تغزل بالمرأة، هذيك الكلمة ذيك الكل ما عادش فما. تعرف فما غناية مثلا، واحدة من غناياتي يقول لها محلى عينيك تحت حواجب هلة، كل هلة سمحت طلة وهالنظرة صابت كنيني يا لله من تحت حواجب هلة. يا عيني يا عيني، يا عيني. واللي تقول لها أنا هويتك من اللي ريتك، سهرت الليالي نفكر فيك، وانت في بالي ما نسيتك، ترسمت في خيالي عينيك، سكنت القلب وفيه حطيتك، وسحرني كل اللي فيك، لملام عليا حبيتك، سبحان واتصور فيك. هذه تسمعها تجي ديخة دوخ. وانا معك. اي معناتها الكلمة موجودة. وين؟ شوف وين؟ نعطيك انا الطرح هذايا autrement. عبد الوهاب الحناشي لا عمري كتبت، لا عمري لحنت. توا انت مش عملت، مش لحنت زوز اغاني؟ عندي برشا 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 برشا. غنية تونس يظهر لي، فما واحدة اخرى. اي عندي انا دستوري وعندي. صحيح انا دستوري. اي il faut le dire بالفم والملا. اي خاطر لحنت. تعرف علاش؟ انا جايينها باش نقول لك علاش. خاطر انا je suis né en 55. اي ودخلت عام 61 لل primaire. من بعد المدب كتاب ال primaire 61، من بعد 69 خذيت ال sixième، دخلت ال première année secondaire. باهي هذوما كل وقت شكون؟ وقت بورقيبة. وشبعان بالروح الوطنية اللي زرعها فينا كالزعيم الله يرحمه. الله يرحمه وينعمه. donc تو باش نقلب الفيستا انا. اي ما عادش. لا رجاء مني في هذايا، فهمتني؟ فهمتك. لا، لكن انت باقتناعات معناتها انت مقتنع باللي تعمل فيه. انا مقتنع، وحتى واحد انا احترم رايك وانت تحترم رايي. اي c'est normal. فهمت؟ c'est normal. donc نرجعوا عبد الوهاب الحناشي باش تعرف اغاني اللي كنا نسمعوا فيهم تو. اخي انا لحنتهم ولا كتبتهم؟ لا. عبد الوهاب الحناشي عنده le flair نتاع ال tube. و d'ailleurs الاستاذ عبد الكريم صحابه، تحية ليه، تحية ليه كبيرة ياسر. كان كل ما يعمل حاجة جديدة يعمل لي تليفون يقول لي اجا بحذايا، نمشي بحذاه. اذا كان انا عندي معيار، عندي مقياس، اذا كان لحمي قام هكا شوك شوك كما نقولوا احنا، هذيك باش تضرب، هذيك باش تضرب، يعرفها يعيط لي. انا احسنت الاختيار في الاغاني. هكا ولا؟ اي لا هكا. ونفس الملحنين لحنوا المطربين اخرين. وينهم؟ انا j'ai su هذاك يرجع الى الحس الفني زعما، الحس اللي زرعته فيه امي وبو امي عزيزي اللي كان، وخالي الله يرحمه، الله يرحمه، كانوا يغني. وامي ما كانتش في الكوجينه كي تغني. ما نحبش je veux pas exagérer، mais pour moi et c'est ma mère et j'ai le droit de le dire. bien sûr، bien sûr. احسن من صليحه صوتها. وفرد بلاد دشرة نبر، دشرة نبر، بلاد صليحه. امي من الكيف، من الكيف، دشرة نبر. اي donc اك الحس هذاك. تحية لاهالي الكيف. انا كيفية زي داران. شو نقول لك، اهالي الكيف واهالي الشمال الغربي بصفة عامة. اي تحية ليهم الناس الجود والكرم هذوك. تحية ليهم، تحية ليهم. فهمتني؟ هذاك الحس هذاك خلاني لما يجي لحن مميز اللي ما سمعتوش وذني قبل وكذا وكذا، hop نقز عليه، نقز عليه زايد carnet chèques فوقي تك تك، نخلص وناخذ نتاعي. فهمتك. تو محبوبي مثلا. تو عامله محبوبي، سامحني كي تقول لي نخلص ونهزها عندي، c'est que اللحن والاغنية الكل عندك يا اخي. كيفاش هي اليوم تباعت؟ لا لا لا، الله غالب، الله غالب. شوف ايش نقول لك حاجة، انت تو مسيت لي موضوع هام جدا. احنا كنا قبل نتعاملوا بريقه وريقه، ها، والا بالكلمة، engagement. اي فما شكون احترم ذلك، فما اساتذة لحنوا لي قالوا لي يستحيل نعطيوها لحد اخر خلافك انت، نتاعك. واضح، ومشكورين مشكورين مشكورين. فما شكون اللي اعطاها الناس اخرين، وهذاك هو حر، ولم مش ما عنده ما يقول حتى شيء، عنده ما يقول حتى شيء. هو راهو le vrai droit يرجع للملحن والشاعر. d'accord. احنا nous sommes en troisième position، الحقوق المجاورة. d'accord. كيفاش نفسروها الحقوق المجاورة باش تسمعها وتفهمها العباد؟ لما تستعمل الاغنية هذيك، اللحن هذاك والكلمات بصوتي انا نطالب هذاك حق. فهمتك. اما بصوت واحد اخر يولي هو يطالب حقه، هو الشاعر، واحنا فاهمينه هذا. لكن بعد 28 سنة ولا 30 سنة اللي هازه على كتفي، نلقى شكون يزحم فيها في اليوتيوب فيها. اي تغيظ، ما نعرفش هكا تحسها c'est ton bébé، ولدك اللي كبرته، حتى كي باش يخدم نهار اخر باش يرجع لي انا بالفضل معناه. هي انت هكا الصورة تشوف فيها، حتى لو كان ما يصرفش عليا. اي هذاك c'est moi. اي فهمت. على كل حال ربي يهدي من ربي يهدي. ومحبوبي راه نحبوا نسمعوها عاد نرجع صوتك وبصوت برشا عباد خاطر ياسر. كيفاش وصلت لعبد الوهاب الحناشي؟ في دار خونا محسن الرايس، ربي يطول في عمره، يطول في عمره. هي تحية ليه. سي المنصف البلدي كاتب الشاعر والناصر الصمود موجودين في دار محسن الرايس، ومعاهم المرحومة صفوه. اي الله يرحمها، هذه لازم نذكروها. تليفون يضرب، تو تجي لدار محسن. انا شفما تو تجي وقت عازب انا عام 90 92 وقت الحرية اجري. هزيت كهرباء ومشيت. والله من اللي عمل هكا ناصر العود وضرب تاك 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 تاك، قلت له adjugé غدوه نبدا ونسجل. coup de cœur، coup de cœur كيما واحد يخزن من واحدة جميلة. يا coup de cœur، مش coup de cœur، كي تضرب في مخه جملة. Donc انت صار لك هكا خطفتها نقول اي. صبرك مكتوب كيف كيف عبد الكريم صحاب، فهمتني؟ Donc زاد عندي des coups de cœur اخرين مع ملحنين اخرين، سمير العقربي، لا تلوميني لومي على، تعرفها؟ اي bien sûr. اي. نعرفوهم. سمير العقربي. عندي عبد الحكيم بالقايد، هذيك يا طيف الحب يا ساكن في عيونها، لمسة الليل ثقلت على جفونها، بعد المحبوب غرقها في ظنونها، مسهرها الشوق تنشد على المجنونها. وينه مجنون هذا؟ مجنونها تو يدوش في مجنونة أخرى مع نمشيو للسؤال اللي من بعد ولا محل. نحن تبارك الله الله وحد الحوار معاك ماخو اكو تسال وتجاوب وما شاء الله عليك. ما هو هذاك ال expérience. محليها محليها، معناها c'est comme ça. سلس معناها، فهمت؟ شوف شوف la spontanéité. Exactement. والحقيقه. Exactement, oui. Quand on est sincère, spontané, sincère, ما نعرفوش منه. Ça marche tout seul. صحيتك، c'est bien ça. باهي، اليوم نشوفوك في كل بلاتو تحضر فيه ولا برنامج إذاعي تذكر الناس اللي كانت عندها الفضل عليك. Ah oui. محليك إنسان اللي يعترف بالجميل. Ah oui. هكا وإلا لا؟ Oui. أنا اليوم فما برشا عبيد نشوفهم غيرك انت من الفنانين، وحاجه معناتها يندى لها الجبين انهم في البلاتوات يسب في فلانه وتسب فلتانه. انت نشوفوك لا، حتى كي يصير لك مشاكل ولا علينا في ديما خويا اختي ما يسالش. شنو تحب ترجع ايام زمان؟ تحب حتى قبل فما هذيك طبيعة فيها. اي. وفما حاجة اخرى، صارت لي مشاكل. اي نعم. Sûr، مع اشخاص. نعرف. وانا j'ai eu un petit peu هكا معناها سالوني جاوبت وجاوبت بكل صراحه، لكن ما سبيتش، قلت فلان اساء الي، مش سبه هذيك. لا، ما سبه. وقت انت كنت مدير ولا كنت كذا قد اسات الي ومسيتني في برشا حاجات. اه باش نجيبها. كي مسيتني انا ما سبيتكش، انا تظلمت. تجي انت من بعد في الحصة لما وتسبني وتقول شارب حارة جازوز وتقول دري شنو المستوى نتاع ملحن انت. انا تظلمت، تنجم تكون تقول راهو الله غالب، راهو البرنامج معبي، ما لقيتوش. حبت وكذا، ça s'arrête là. لكن انا بعد هو رجعت بعد ومن ناس اخرين زاد قلت بربي نحب كل من انسان اسات اليه بكلمه يسامحني، راني ما نقصدش، اما حبيت نقول الحقيقة وكهو. ولهذا ما عندي مشكلة مع حتى واحد. الحمد لله. واللي حتى اسات له بكلمه او براي يسامحني. اي به، انت اليوم كي تعمل نداء هكا تقول سامحني حتى وكان انت تظلمت à un moment donné، وتقول سامحوني واجاو نتكات، مش قالك تعمل في نداء اجاو نتكاتفوا، اجا نرجعوا الفن لبلاصتو، اجا نرجعوا المياه لنصابها، اجا خليه يخدم هذا ويخدم هذا ويخدم هذيك، خاطر اليوم شكشوكه بصراحة معني. وايمانا مني هذا ان الموسيقى هي ثقافة بصفة عامه، مرآة الشعوب، والعرسه الكبيره، عرسه من العرسات الكبار هي الموسيقى. لغة لغة لغه. شنو لغة؟ اي صحيت. هذاك تاريخ شعب. صحيت. تاريخ هذاك يؤرخ، وهنا نشوفوا احنا في مصر كيفاش يعطيوا قيمة لمن اضاف في ولو سرقها من الغرب، اضاف جملة يعطيه حقه. Bien sûr. انا نتذكر المرحوم عبد الوهاب، محمد عبد الوهاب. محمد عبد الوهاب. سالوه سؤال مره، قالوا له فما شكون عمل الدكتوراه على سرقات محمد عبد الوهاب، ضحك قال لهم معليش، لكن انا منين سرقت؟ انا سرقت من اقطاب العالم، انا اضفت الموسيقى العربيه، لم اسرق. ويا ريت كل Pour la bonne cause. Exactement. Pour la bonne cause. لان للتاريخ من بعد يقعد يولي هذاك نتاعنا. اه يقعد لنا يتخلد عنا. Voilà، ما سرقش. ومن بعد قالت له هل تقبل النقد؟ ضحك قال لها هاتي toutes. الجرانين والمجلات اللي كتبوا عني بالكويس او بالوحش ونطلع فوقهم. مين طلع؟ انا ولا هم؟ شوف شوف النظرة. محمد عبد الوهاب مدرسه. بعد قالت له منين من الاصوات النسائية في العالم العربي تستميلك؟ طبعا الست. مين الست؟ ام كلثوم. هي لبنانية اللي تستجيب فيه. قالت له طبعا استاذ عفوا وست فيروز وين تحطها؟ ده انت سالتيني على البني ادمين بس دي ملايكة. شوف كجواب. اي شوف دبلوماسي ويعرف كيفاش يا ولدي. يعني المدارس للاجيال القادمة هما هاك الناس اللي اعطاو كل قلبهم واعطاو la sincérité المفرط فيها ساعة تسمع فيها. هذوكم الناس هذوكم راهي مدارس للمستقبل. انت نعطيك حاجة. الموسيقى بدات مثلا انا حليت عينيا كنت نسمع في صليحه، في شبيله راشد، في زهير سالم، في ما نحبش نذكر الاسامي الكل، احمد حمزة، الكبارات العرس والعرس، وفي الشرق كيف. شنو كان التاثر نتاعي انا؟ شنو الزبدة اللي باش تخرج من هاك اللي سمعت الانماط هذيك كلها؟ هذاك باش يعطي نهار اخر. كي تجيني انت تقصيني انا تو، صحيح، هذاك الكل اللي قبل مشى على روحه، فسختو، عبارة فسختو. مشى. التواصل في الثقافة هو راهو سر تماسك المجتمعات. Exactement. بلاش ماضي ما فماش مستقبل. Bien sûr. وما فماش حاضر. وديما ولدي انا نقول له حاجة، نقول له راه ال projecteur نتاع المستقبل راهو هو الماضي. صحيح. راهو التاريخ. صحيح. ومن لا تاريخ له لا مستقبل له ولا حاضر له. ولا حاضر له. Donc احنا on est fier d'être tunisien. انا je suis للنخاع. كنا انا je suis fier d'être tunisien، واتشرف واتباهى بكل انماط الغذائية، cuisine، الشعبية، الاقتصادية، كل ما معمول في تونس وبسواعد تونسية أتشرف بها، وأنا أكون معناها مسرور جدا بالانتماء لهذا الوطن وهذه الأرض. وقت لي توصل تحكي مع أولاد صغار تو يقول لك هذه بلاد تو أنا باش نقعد فيها، كيفاش يا ولدي؟ هم يحبوا يوصلوك، هم يعملوا لك هكا باش يوصلوك تقول هذه بلاد، ومن بعد أنت خذ دكتوراه، أنت طبيب، تو يخطفوك directement. اما اللي ما خداش يموت هنا، يموت في البحر. تسمع فيه؟ شو c'est tout un programme qui a été fait à la Tunisie et malheureusement ceux qui sont en train maintenant de commander n'ont rien compris. N'ont rien compris. ان شاء الله يجي نهار ويفهموا. وهذا مش وانا مشكلتي انا في الحكاية هذه، انا انظر. فهمتك. انا نعرف ما فماش قطوس يصطاد الربي. نبعث لك الديمقراطية pour mes beaux yeux، انت بعث لي في الديمقراطية، بعثت لي انت قال لك ربيع، انا مش من ربيع، هذا خراب. فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمتك والله، فهمت. Ça se comprend. انا الناس، فما ناس نبهت فيهم qui sont en train يبيضوا في اشياء غالطه، مش معقول هذايا. علاش؟ وشنو المشكل عندنا في تونس؟ المشكل عندنا في تونس هو كل من يصدر في الإذاعات والتلفز صدق الله العظيم، وهو الكل ممنهج ويوجه إلى محاور لا تخدم تونس. معناها أنت اليوم تقول اللي الإعلام عنده دور كبير في طمس الغنية التونسية والثقافة التونسية وكل ما يتعلق بتونس، النمط التونسي اللي هو بالنسبة لي أنا c'est quelque chose de rare. ما فماش شعوب كيما الشعب التونسي، وكل الجمال نتاعو في عيشته، وكل البساطة نتاعو، وكل spontanéité. مقدسة تونس ما تمسيش، حتى وكان نحن نشوفوا فيها معوجة مستوية. لا، c'est notre cuisine interne. صحيح، exactement. اما كيفاش الاعلام انت تشوفيه اللي هو قاعد؟ انا قلت كلمة، قلت كلمة وكرهوني بها برشا. قلتها 2017 2018. كلمه. قلت كلمة انا. باهي. قلت ان الاعلام التونسي حاليا يقوم بعملية قذرة نحو الوطن. Point barre. Point barre. هذا c'était en 2016. 2016. اليوم شو 17. تقول؟ 18 اه. اليوم شو تقول؟ يواصل في نفس العمليه. يعني الكل ولا إلا لا. رحم لا اعمم. صحيح. لا اعمم. صحيح. لا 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 لا. صحيح. أعمم. ما نبداش، non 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 non. صحيح. قلت لا اعمم، اما فما شكون، لانك اي وسيلة اعلام تؤثر في المستمع. تبلاي فما توا واحدة مرة مرة مشيت لها نلقاها تسب طب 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 على جماعة الاسلام السياسي. اه d'accord. Pour ne pas citer حاجة معينه. قلت لها حاجه: انت شكون انتخبت؟ قالت لي: وليدي، قالوا لي متاع ربي وخافوا من ربي. شوف، انا انتخب انسان اللي باش يحكم لي في مستقبل اولادي ومستقبل الاجيال الجايه، على خاطر هو يخاف من ربي. وش مدخل الاعلام في هذا انت تو؟ ما فهمتش. لا. معناتها الاعلام هو اللي قال لها برا مشي انتخب فلان؟ لا لا لا. لا، mais bien sûr يا اخي، انت ما سمعتش شكون اللي ما ينتخبش النهضة راه يدخل الجهنم؟ ما سمعتش les slogans هذم اللي صاروا وقت الانتخابات تاع 2014؟ شبينا نحن اللي نسمعوه نصدقوه. Exactement. الكبار، هذيك المراة بسيطة مسكينه صدقت. فهمتك. D'accord. مم. معناها يستبلهوا في العباد. خاطر انا اعطاني ربي عقل، اما تميز به على المخلوقات الغير العاقله. وفي الفن كيفاش الاعلام زعما غيب عباد وحط عباد اخرى في الواجهة باش يخدمهم؟ ما هو البلاتوات اليوم شكون اللي تمشي له، شكون ما تمشيلوش؟ ما هو اذا اردت ان تحطم وتفتت مجتمعا فعليك بالقدوه في جميع المجالات. قلل من قيمته، شلكه، اضحك عليه، ضحك عليه العباد حتى لا يقتدى به احد. وهذه فلسفة كبيره. ايه فهمتك. وانت تقول لي يا فنان، مدخلك في الفلسفة هذه؟ ايه، عند الفنان فيلسوف، فنان عنده ما يقول في كل المجالات. ولا انا كي نكتب ونقول مثال تونس بلادي تعز علي، وتونس بلادي ممو عيني، تونس تونس هي الحب، كل العالم والدنيا هي. هي. تونس تونس هي ذاتي، هي وجودي وهي حياتي، هي الماضي وهي الآتي، نفديها بروحي وشوية. وشوية. تونس تونس هي الحب، كل العالم والدنيا هي. تحيا تونس. عاشت تونس، لأن تحيا تونس أصبح حزبا ومش اللعب، شفتك اللعبة، عاشت تونس. عاشت تونس. احنا فايقين، رانا اولاد بورقيبه رانا. اي. تسمع فيا؟ نسمع فيك. Donc ال الكلمات كي تخرج انك تغني على بلادك بالبساطة هذه، كنشوف اللحن اللي عملته نتاع وليدات صغار. هات باللحن كيش تعطيه. تونس بلادي اتعز عليا، تونس بلادي ممو عينيا، تونس تونس هي الحب، كل العالم والدنيا هي. الوليدات صغار: لا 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 لي لا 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 را را ري را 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 را. تونس تونس هي ذاتي، هي وجودي وهي حياتي، هي الماضي وهي الآتي، نفديها بروحي وشوية. تونس تونس هي الحب، كل العالم والدنيا هي. برافو عليك، هي تونس على هذه كلماتي والحان. هاي حاجة هايلة برشا. كما انا دستوري. كما كان الدستوري، هذيك تو نحكيو عليها من بعد. اي. اي. انا سمعتها. دستوري. زايدة انا دندن فيها. ايش قولك في اللحن العظيم؟ اي لا، محليها، وحتى الكلمات محليها. وتعرف هذاك استنبطتها منين؟ نقولها مسالش، من Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao bella ciao bella ciao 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 una mattina. خاطر هي c'est une chanson patriotique ومتاعي انا patriotique، donc je suis allé dans ce sens. Donc خليت vous avez gardé اللحن. لا، مش اللحن. لا لا، ما سرقتش اللحن. Le même esprit. اه d'accord. ما سرقتش اللحن، لا لا. جمل نشوفوا، انت عندك عاد مع الطليان وايطاليا. Mamma mia. عندك. Tu mi fai ricordare la mia amorosa in Italia. Ti assomiglia molto. ما فهمتش الترجمة هي. صاحبتي في ايطاليا، صاحبتي في ايطاليا كانت تشبه لك برشا. بالحق؟ والله العظيم، اسمها كارلا. باهي، donc اخر سؤال، كان اليوم يجي un rappeur يقول لك سي محمد، سي عبد الوهاب، نحبك معايا في chanson، في غنية. Avec un grand plaisir. معناتها. اما عندي شرط. اه، شنو؟ شرط، انا كلهم، وعندي حاجه من je ne suis pas contre les rappeurs، وكل نمط موسيقي او غنائي عمل جمهور انا نحترمه. صح لي، اي نحن نشجعوا الانماط الموسيقية الكل. انا نحترمه لانه عرف comment se place. S'est placé مع حاجة برك خذ بلاصتو. حاجة برك، انا كي ندخل معاه عندي النمط نتاعي نغنيه وغني انت النمط نتاعك، لكن كي نلحن، اللحن في نفس ال rythme ونفس المقام. اي، فهمتك. انت قول ايش تحب وانا نقول تحب بطريقتي انا. باهي يا سيدي، ما نعمل لنا مشروع هكا. عندي. عندنا les rappeurs تبارك الله عليهم وتحية ليهم. حاضر. هيا سيدي نعملوها به. محلاه الحوار، قداش سلس وقداش spontané. عيش. Donc نخرجوا بغنية ياسر محلوها، شنو؟ صبرك مكتوب. صبرك مكتوب، وصبرنا كي صبر ايوب. وتوا هذه ذكرى وفاه سي عبد الحميد الربيع الله يرحمه، الله يرحمه، اللي كتب الكلمات نتاعها. تحية للعائلة نتاعو كل. تحية ليهم. وتحية لخويا عبد الكريم صحابه اللي لحن صبرك مكتوب. تحية ليهم، نخرجوا بصبرك مكتوب.